السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. So شنو هو افضل مشروع انني نربح من الانترنت في 2025؟ By the way، انا content creator سميتي زهير شيبو، عندي قناة سميتها مسيله لتعليم اللغة الانجليزيه. سير يوتيوب كتب مسيله غادي يطلع لك، هي الاولى، فيها 175 الف تقريبا، وعندي في total اكثر من مليون متابع. So اليوم ان شاء الله ولا في هذه القناة بالضبط غنكون معكم واضح وصريح وداكشي اللي كاين غادي نقولو. Okay، غن partager معكم بزاف الحوايج اللي ما كيبارطاجيوهمش ال content creators. Okay، ما غاديش تسمعوا في شي بلاصة واحدة اخرى. حيت كنشوف بزاف ديال الحوايج، ما نكذبش عليك، ما عجبنيش الحال. Okay، كنشوف الناس كيديروا e-commerce، شوية trading، شوية هادي شوية هادي. So فانا غادي نعطيك الخلاصة ديال الخلاصه، وانا كنواعدك انني ما غاديش نضيع الوقت ديالك وانني بصح غادي نعطيك المفيد. فالاشاره، انا هو ال founder ديال مسيله اكاديمي. So مسيله اكاديمي هي اكاديمية اونلاين لتعليم اللغة الانجليزيه، فحاليا كنجينيريو اكثر من 10 المليون سنتيم في الشهر. فالا كنتي كدير اكثر من هذا الرقم هذا غادي تستافد، but الا كنتي كدير قل غادي تستافد اكثر، right؟ وانا كنواعدك انني غن partager معاك كلشي. Okay، ما غادي نخبي لك حتى شي حاجه. فالسؤال هو شنو هي الطريقة اللي كيربحوا بها الناس فلوس؟ غنختصرها لك في حاجة واحده: selling courses، بيع الكورسات او بيع الدورات. That's it. So هذه شي لو وقف شي حد هنا، لو وقف شي حد هنا راك ديتي 90% ولا 99% من الفائده. ف غتسولني تقول لي ما كنسمعش هادشي هذا بزاف. عرفتي علاش ما كتسمعش هادشي؟ بكل بساطة حيت انا الا كنت مثلا كندير content على ال e-commerce ياك، ولا على ال trading، كنعلمك trading، فراه انا غادي نربح من هذاك ال course اللي غادي ندير بكل بساطه، او لا غادي نربح من ال course اللي غندير لك على ال e-commerce، او لا غادي نربح من هذيك ال SaaS. So علاش انا جيت وغادي ن partager معاك هادشي هذا كامل بكل شفافية بكل موضوعية، واخا انا عارف هادشي هذا غيجبد لي صداع؟ Okay، كاينين حوايج، كاينين شي ناس ما غاديينش يحملوني، كاين حيت هذا هو ال business model ديالهم وما باغينش الناس يعرفوهم. So انا جيت ن partager معاك كلشي. Okay، تقلق ما تقلقش، it's okay، انا ما عنديش مشكل. 10 الناس، 20 واحد، 30 ما يعجبهمش الحال، ولكن انا بغيت الاغلبية ديال الناس يبروفيتيو في هاد l'opportunité. فكما قلت لك، ما يمكنش انا نكون كندير e-commerce ونجي نقول لك احسن business model هو انك تبيع الدورات. فعلاش جيت انا قلت لك هادشي؟ بكل بساطة انا عندي business بعيد على شي حاجة سميتها الفلوس، business وهادشي هذا كامل. Okay، انا كنعلمك l'anglais. فبالنسبه للناس اللي كيعلموك e-commerce فراه ما يقدروش يبارطاجيو معاك هاد المعلومة هادي. غادي تقول لي علاش بيع الدورات هو احسن business model؟ او لا بالاحرى ماشي بيع الدورات، ولكن ولا حاليا انك كدير community. Okay، كدير course تسجل وكدير community وكدير coaching. Okay، كتجمعهم في live وكتشرح لهم. So غادي تقول لي كما قلت لك شنو هي شنو علاش غادي نتيقك انت؟ Okay، علاش تتيقني انا؟ علاش ما تيقش واحد اخر كيقول لك مثلا دير e-commerce ولا trading ولا KDP ولا and so on؟ بكل بساطه، تخيل شي content creator في راسك عنده علاقة بال business content. Okay، يعني كيدير content على الفلوس، ماشي الضحك ولا هادي، no، على الفلوس. تخيلوا في راسك، تخيلتي؟ Okay، هاد ال content creator يا باع course يا كيبيع دابا course. ممكن توقف هذا الفيديو هذا وتمشي وتقلب. Okay، دير السمية ديال هذا ال content creator هذا ولا هذا ال influencer ودير حدارو دوره وشوف واش déjà دار دوره ولا لا. 99% غادي يكون دار دوره، 99% غادي يكون دار دوره. علاش؟ اول حاجه، دوره كديرها مرة واحده. Okay، سلسلة ديال الفيديوهات كدير مرة واحده، ما كيخسروا ما كيقداو ما كيطرى لهم حتى شي حاجه. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية، هي الحاجة الوحيدة اللي تقدر تبيعها مرة، جوج، 1000، 2000، 10,000، 20,000، بلا team لا حتى شي حاجه. Bien sûr حنا داوين على دوره recorded. Okay، ماشي community. الا درتي community خاصك تزيد ناس يخدموا معاك، ولا كنتي كدير les lives خاصك تزيد ناس يخدموا معاك so on، but حنا داوين على دوره، okay، مسجله. فدوره هي الحاجة الوحيدة اللي كتخليك تمشي من صفر لواحد بسرعة فائقه. Okay، علاش؟ حيت كتبيع واحد الحاجة غير ملموسه، كتبيع فيديو غير ملموس. Okay، وال power فين كاين هنا؟ هو ماشي بحال ال e-commerce مثلا، خاصك دير خاصك تجيب stock، خاصك يكون عندك budget، خاصك تقنع الناس، دير ads، يكون عندك budget ديال ال ads، بزاف ديال ال process. Okay، دوره شنو غتحتاج؟ انت عقل، knowledge ديالك. دابا كاين اللي غيتفرج في هذا الفيديو هذا، كاين مثلا غادي نلقى مهندسين، كاينين الناس اللي عندهم expérience شي مجال، مثلا makeup artist، مثلا عندك خبره في ال mécanique. So احسن طريقه، شوف، احسن طريقه باش تدخل فلوس، the best. Okay، وشفت ناس، شفت ناس طبقوا هذا الشيء هذا وحلقوا حلقوا ديال بصح. احسن طريقه. هي انك ت monétiser ال knowledge ديالك، يعني المعرفة ديالك هي تدخل لك فلوس. That's it، that's it. عقلك، ما ت investir حتى شي حاجه، ما تعطي حتى شي واحد حتى شي درهم، okay؟ حتى شي واحد ما تعطي حتى شي درهم، just هذيك ال knowledge اللي عندك. انت مثلا designer واعر، okay، دير course، علم الناس ال design. انا عارف غادي يجيو بزاف ديال الاسئله: كيفاش غنبيع ال course؟ واش خاصني ندير content؟ من غنجيب ناس؟ شكون غيشري من عندي؟ كيفاش نقنعو؟ هادشي داك. شوف، اي سؤال عندك عندي ليه الجواب، okay؟ اي سؤال عندك عندي ليه الجواب. Just بغيتك ت focusي معايا حاليا انك اول حاجة تعرف باللي ماشي صعيبة انك ت monétiser ال knowledge ديالك، okay؟ راه نقدر نجبد لك بزاف ديال influencers، بزاف انهم داروا كورسات حلقوا، okay؟ ولكن للاسف هادشي هذا ما كيت partageاش حيت خاصو يبقى secret، فهمتي؟ I don't know why، but المهم انا ما يبقى عندي لا ما كاين لا اسرار لا حتى شي حاجه، ن partager معاك كلشي. كاين اللي غادي يتفرج في هذا الفيديو ما غاديش يحمل راسو، غادي يقول هذا مالو هذا كيجي كيقول هادشي هذا. Bro، I will share everything، okay؟ I will share all the secrets. So الا كانت عندك شي مهاره، عندك knowledge، okay، راه ممكن انك تدخل منها فلوس، okay؟ You just need to believe، okay؟ خاصك تامن بعدا باللي راه ممكن انك تقري ناس اونلاين وانك بصح تفيدهم. ما كندويش على دير دوره نصب على، no، ما كندويش على هادشي هذا تماما، okay؟ كندوي على بصح انك دير واحد الدورة اللي غادي تفيد الناس، okay؟ غتقول لي شنو هما ال steps اللي غادي نتبع باش انا ندير دوره؟ في هاد la chaîne هادي غنمشيو لل détail ديال ال détail، okay؟ غنمشيو بزاف ديال الحوايج اللي super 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 deep، okay؟ عنده حتى للناس، عنده على كيفاش ت booster ال testosterone hormone الا كنتي راجل مثلا، غادي ندويو على daily habits، productivity، الكتب اللي خاصك تقرا، شنو هما الكورسات اللي تتفرج فيهم، غن recommanderهم لك، نعطيك كلشي، everything، okay؟ هادشي هذا انا كلفني بزاف ديال الفلوس باش نعرفو. غن shareي معاك كلشي en détail وفابور. هادشي هذا كامل فابور، ما تخلص حتى شي حاجه. So كما قلت لك، انا ال business ديالي بعيد على هادشي هذا كامل. عندي مسيله اكاديمي اللي كنعلم فيها الناس اللغة الانجليزيه، عندنا اساتذه، يعني ما عندي انا حتى شي علاقة بان كيفاش دير فلوس online. But بقى فيا الحال، okay؟ كيبقى فيا الحال كنشوف دراري عندهم skills ولكن ما عارفين كيفاش يخرجوا منه فلوس. يلا كتلقاه مثلا عنده واحد skill، مثلا كان سمسار وعارف كيفاش يبيع دار وعارف كيفاش فين كاين الديور غاليين، ديور رخاص، عارف هادشي هذا كامل، وهادشي كيسوى الملايين انه الا باش يقراهم الناس وحدين اخرين، ولكن ما كيديرش هادشي. علاش؟ حيت ما لاقاش اللي يوجهه، ما لاقاش اللي يقول ليه الشريف ها كيفاش انك تدخل داكشي. علاش كتلقى اللي منتشر هو e-commerce، okay؟ شوف، سير عند اي واحد كيدير ال e-commerce، سير لل top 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 ديال ال e-commerce، غادي تلقاه دار دوره، okay؟ Top ديال ال e-commerce. غتمشي لل top ديال هذاك اللي كيقول لك trading، غتلقاه يا دار دوره يا كيبيع les signaux يا كياخذ commission مع ال broker. غنمشيو مثلا POD، الا بغيتي POD غتلقى واحد كيدير دوره في ال POD. So كيقول واحد story عجباتني صراحه، هي في كاليفورنيا وقيله شحال هذه، 1980 ولا ما عرفت شحال، قال لك واحد جوج كانوا كيحفروا ولقاو الذهب وبقاو كيحفروا يجبدوا الذهب، الذهب حتى شوية بدا كيقلال الذهب. المهم انا ما عرفتش story exact، but غادي نعطيك الزبدة كما كيقول. فقال لك ملي بدا كيقلال داك الذهب رجعوا وقالوا للناس راه تما كاين الذهب، okay؟ فالناس شنو داروا؟ مشاو كيقلبوا على الذهب حتى هما. ملي بغاو يقلبوا على الذهب خاصهم بالا باش يحفروا باش يقلبوا على داك الذهب. فهذوك الجوج اللي déjà كانوا كيحفروا على الذهب وشافوه قلال، مشاو شراو البالات وبداو كيبيعوهم للناس باش يقلبوا على الذهب. So هادشي هذا اللي طاري في الويب المغربي en général، هو انه شي واحد كيلقى الذهب مثلا، كيجي كيقول، كيجي كيبقى يحفر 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 باش يجبد الذهب. ملي كيبدا يقلال داك الذهب اشنو كيدير؟ كيمشي عند الناس كيقول لهم الشرفة راه تما كاين الذهب، اجي نبيع لكم الباله. هذيك الباله هي داك ال course. So انا هنا بكل خلاصه غادي نوريك كيفاش تتبيع الباله. See you next time ان شاء الله.